هات لنشوف. okay شو هيدا؟ بلشي اعتبري انه السواح بده يجوا وبدك تستقبليهم انت. okay شو هي؟ هون يلا. الو الو، طن لبنان. لا الوطن لبنان. الوطن، انا فكرت انه الو والعانة بلبنان هالصيفية. تعوا تعوا يلا. لا رح تكون ولعانة كثير. ايه ولعانة الصيفية. الو الوطن لبنان. ايوه. اهلا وسهلا بكم. بكم. بكم بكم، اهلا وسهلا بكم. انا فكرت لانه دغري بيشوفوني بيقولوا لي بكم. هيك. هي بكم. بكم. ايه عم رحب فيهم. okay. إيه. لبنان بلدكم. مزبوط، من زمان بطل بلدنا. ايه لا لا مش مزبوط، لا بلا لا هذا الحكي مش مزبوط، لا من زمان بطل بلدنا. طب please خليكي بالنص. بالنص بين مين ومين؟ اي نص؟ الأديب حدي وشادي بالنص هناك. بتحبيهم معجعجين انت. من بعد. طيب كفي لي هون، هون في عنا. okay. عاصمته. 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 عاصمة. حركة حركة. لا حركة حركة النص. النص؟ لك لا النص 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 النص. okay. عاصمته مدينة بيروت. مدينة بيروت. والله بدك تقلي بيروت منا مدينة، مليارات وبعدهم عم بيزيدوا وما لحسنا اصبعنا، ها كله بيلحس من عندنا احنا. هلا بلحس بس مش كفيلي. مدينة بيروت التي تتميز تتميز بموقعها ألفريد. مين ألفريد؟ هلا كنت معه. لا أنا مش أنت. لا الفريد. الفريد بموقعها الفريد. ويتميز شعبها بإلحس. بالحس بالحس. لا الحس له طنة. لا الحس له طنة. بالحس الوطني. الحس الوطني، بس هو له طنة. حشو له حشو. لا مش حشو حشو. sorry مرشحة، بتعرف هلا ساعة وأنا بالشفلة وهيك. بس هذا رشح، ما تكوني لقطة انفلونزا الطيور. مزبوط، بس مش عارفة من أي حمام. وليه علي؟